عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. احنا تويكا ماشيين لهنا ال piscine، تمشي معنا أختي. قلت خليني نشارك معاكم نهار اليوم كيفاش باش يتعدى. وبسم الله، الطقس سخون سخون. اليوم ثالث عيد، ثالث عيد عندنا يوم الاثنين. donc ليه نعيط محمد محمد محمد، منشفتك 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 قعدت لداخل، منشفته قعدت لداخل. هاو ديما نذكر فيهم، شفتوا ديما ينساو وانا نفكر فيهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. هكا هو عاد هاني هزيت، والله شمس تنقب الراس، لطفك. هاو على اساس البارح باش نمشيو ثاني عيد، مشيت عيطت في دارنا. محمد يجي هاو يشوفوا فيك، حتى الطويقه والله يشوفوا فيك، مني فيك دبر راسك. سارة ترى دز بيها انت، خلينا نكمل. عملت هو عليا. كيف ما تشوفوا لهنا، كيف ما قلت لكم ثالث عيد مشينا لل piscine، لقينا ما شاء الله مليان على الاخر. الدنيا سخونة الحق، سخونة سخونة على الاخر. الايامات الاولى نتاع العيد جاو، النهار الاول جا باهي، الثاني والثالث ماشية تسخن بالكدا. شنو باش نقول؟ هكا هو عاد قررنا، قلنا نهار مش نتاع قاعدة في الدار، هكا نمشيو piscine، نمشيو بحر اللي هو هكا. مشينا عاد خدينا direction، مشينا لل piscine déjà على البحر هو direct. normalement في لهنايا وين نعومو الكبار، هذا اسمه عين مريم résidence. على انا اوتيل نحكي في بنزرت في كورنيش، فهم من غادي partie نتاع البيبيات. هكا قلت عاد خليني نشارك معاكم انا بطبيعتي، خرجت وصورت، خليني نهبط لكم الفيديو ما هبطتوكم بعد ندير باش توا برشا الفيديو هذايا. كيف ما قلت لكم في العيد نخزر احنا اليوم شنو هكا. لا اله محمد رسول الله. اشنو باش نقول اخر؟ خليكم معايا كملوا الفيديو للاخر. déjà حطيت الفيديو هذايا نتاع نهار كامل، مشينا فيه لل piscine، وفي الليل مشينا سهرنا فيه، مشينا تعشينا plutôt لبرا. والمهم تشوفوا معايا ال famille الكل، دارنا ودار حماتي الكل، خرجنا تعشينا مع بعضنا لبرا في بلاصة حلوة برشا، ماكلتها بنينه ياسر. المهم ما نقعدش نحرق لكم في المراحل نتاع الفيديو، خليكم معايا لاخر فيديو تو نكتشفوا مع بعضنا شنو عملنا نتاع نهار كامل اليوم، ونقول لكم فرجه ممتعة للناس الكل. وانا ما زلت معاكم بالطبيعة، اذا كان يبدا فماش صوت والكل بالطبيعة انا باش نضيف لكم الصوت نتاعي، وان شاء الله نكون هكايا يعني تتفرجوا وانتم مستمتعين. هذاك شنو نقصد انا لهنايك نركح في ال bonnet نتاعي ونركح في ال lunettes نتاعي. اشنو باش نقول؟ بالحق محليها واحد كي يمشي. انا راني مانيش من نوعك اللي نعوم برشا، juste نعمل غطسه من الاول وبعد نخرج. ايه غطسه اكاها نخرج ومن بعد نعاود مثلا في الاخر نزيد نعمل غطسه اخرى. مانيش من النوع اللي نحب نعوم برشا برشا برشا، هكا نعوم من الاول وكل شيء، بعد ça y est suffit شحت ما عادش نحب نرجع نعمل غطسه اخرى جملة. يقولوا لي كيفاه هيا عوم، نقول لهم كهو ما شحت ça y est. خاصة بالحوايج نتاع المتدينين، déjà نخرج نبدا قرسانه suffit هكا نشيح ça y est، نقول لهم ما عادش باش نعوم ça y est كمل تكا. اما في الاخر نهبط لازمني نعمل الغطسه التشليله ومن بعد نروح. هذاك اوتيل هيك تبع الاوتيل هذا شنو هنا اللي بابا سال، حبينا احنا نعديو الليلة. اسمعوا الليلة ب 650 دينار، ليش بيها؟ عادة في الحمامات ارخص، بنزرت سما غالية الكريم تاع الوتله نتاعها. déjà قالوا راه باش تكلف لكم اغلى من نيويورك، 3 ايام 3 ملايين واش؟ لما يحلك الباب غرم. سلام، شنو احوالك؟ صحة لاباس؟ عليك بخير. انا في الحقيقة اول مرة نجيه l'hôtel هذايا. سلفي قال لي فما ما هو على البحر direct. normalement وين وريتكم طويكه فك الدروج والكل نهبطوا نعوموا، و normalement بحر privé ظهر لي تبع l'hôtel الحاصل. يا اخي لقيناها، عرفتوا كلي البحر قدم على الاخر، ما عادش فما. قال لي سلفي ملف قبل فما الحجر هكا القدام، فما هكا شوية رمل، ما عادش فما جملة يعني من الدروج تنقصتو. انا مستحيلات السبعة كان نعملها. كي شنو يعطوني في الدنيا ما نعملهاش اني ننقز هكاك، مستحيل. هكا هو عاد لقيناها هكاكا ماهوش متاع عومان وكل شيء، وفيها كشلغه هذاك مسخ وكل شوي. هكا رجعنا لبلاصتنا، قعدنا في ال piscine وكل، قعدنا فميكا جابون خذينا الجازوز كل واحد شنو يحب ياخو، وجابولنا ذاك الغلة. ومن بعد خذينا بيتزا، بيتزا تون جبن. ديما يسألوا احنا شنو نحبوا، وانا ديما ما ناكل البيتزا اكثرية كان تون جبن. نكاو هذا chambrette نتاع بنتي ça y est كملت عامت ورقدتها، ازيت لها ال poussette اكيد هذيك لازمه. بدلت لها بالطبيعة حوايجها، نحيت لها المايو نتاعها وبدلت لها حوايجها الكل، وعملت لها biberon، ورقدتها. عرفتوا كلي قعدت انا بعد على راحتك، عومتها هي شيخت في الماء وبحبحت وكل شيء، وبعدين قعدت هكا عامله bon كيف مع ايش باش نقول اخر. لا اله الا الله محمد رسول الله. به انا قلت لكم الاول كي جيت نشوف في الفيديو متاعي هذايا، لقيت روحي من الاول مانيش في بالي باش نمشي باش نخرجوا نهار هذايا باش نخرجوا فيه، واحنا خرجنا النهار تنوريه لكم الحاصل الفيديو الاخر. déjà ça y est امور واضحة، juste باش نمانتو كهو، يعني باش نزيد عليه الصوت والكل. هذايا بعد في الليل مشينا لدارنا، خاطر ما قلت لكم انا ثاني عيد ولا ثالث عيد نسيت وقتاش بالضبط. مشينا لدارنا، امي عملت هنايك الهرقمه هذيك الساقين والراس والكل، وعامله مقرونة باللحم، وعملت لنا المرقيز. عملت المرقيز بالذمه، قالت لي قبل ما انت تروح، خاطر انا ما قعدتش برشا بعد العيد بجمعه روحنا. هكا هو حبيت هكا نوريكم شنو هي امي عملت لنا العشاء. وبعد ما تعشينا قلنا خلينا نمشيو نسهروا هكا، نعملوا كويسين تاي اخضر منعنا في القصيبه. وشكون ما يعرفش القصيبه في بنزرت، القاعدة فيها بصراحة ترد الروح، هيك النسمه وكل بحر وشي ما شاء الله. لقيناها معبيه على الاخر، حبيت على البحر انا راه، اما ما لقيناش على البحر. لقينا فمي كان الداخل شوية على الطريق زاده. ومن بعد تعدينا هنايك الكورنيش، خذينا ال glace. الحاصل تعدى نهار ما شاء الله. عرفتوا كي يقول لك صدق الرب تروح لتونس لازمك ت profiter، هكاك بالضبط. profit على الاخر. لا الله محمد رسول الله، باش على الاقل واحد ينحي هكا وحشة من البلاد وينحي وحشة من العائلة والكل. ومشينا خذينا هنايك التاي بالبقلاوه، شكون ما يعرفوش. وبقى لي كم باش نقول لكم بسلامه، في امان الله.